قال يسوع لتلاميذه من قبل باللي غيتعذب وغيموت، ولكن النهار الثالث غيتبعث من الموت. وفي عيد الفصح ملي كان كيتعشى معاهم قال لهم باللي شي واحد منهم غيخونوا وغيسلموا الموت في ديك الليلة. وحزنوا التلاميذ بزاف وبداو كيسولوا شكون اللي غادي يخونوا. ما فهموش داك الوقت باللي يهوذا هو واحد من تلاميذه وهو المقصود. ومن بعد العشاء مشى يسوع وتلامذه لجبل الزيتون باش يصليو. ديك الساعة جا يهوذا ومعاه جماعة الناس هزين السيوفة والعصي، مصيفطينهم العلماء الشرع ورئيس رجال الدين. قرب يهوذا ليسوع وباسو، وهذه كانت هي العلامة للي كانوا معاه باش يشدوه. داوه رجال الدين باش يحاكموه، وبداو كيقلبوا على شي تهمة باش يحكموا عليه بها ويقتلوه. ودار رئيس رجال الدين عند يسوع وسولو واش انت هو المسيح ولد الله؟ جاوبوا يسوع اييه انا هو كما قلتي. وقف رئيس رجال الدين كيغوت وكيقطع في حوايجه وكيقول هذا كافر وكيستحق الموت. وفي هذيك الوقت داوه لعند الحاكم الروماني وتهموه بالخيانة وباللي كيحرض الناس عليه وكيدعي باللي هو ملك اليهود. وملي المسيح ما جاوب حتى على شي سؤال سولوا الحاكم الروماني وهددوا وقال له ما بغيتيش تهضر معايا؟ واش كتعرف باللي عندي السلطة باش نطلقك وعندي السلطة باش نصلبك؟ جاوبوا يسوع حتى واحد ما يقدر ياخد حياتي مني، انا كنعطيها بخاطري. الحاكم الروماني ما جبر حتى حاجة ضد يسوع، ولكن من اللي سمع الشعب هايج وكيغوت صلبوه صلبوه سلموا لهم وقال لهم دموا في رقبتكم. شدوه العساسة وحيدوا له حوايجه وضربوه وصوتوه، ومن بعد بزوا عليه يصليبه ويقطع به المدينة البلاصة اللي غادي يتصلب فيها. والطريق كلها تبعوه بزاف الناس وكانوا النساء كيبكوا وكينوحوا. ومن اللي وصلوا حطوه على الصليب وسمروا له يده ورجله وصلبوه بين جوج مجرمين، واحد على اليمين والاخر على الشمال. وحطوا واحد اللوحة مكتوب فيها هذا هو ملك اليهود. الناس والعسكر اللي كانوا تما كانوا كيعيطوا عليه وكيسبوه وكيهينوه، ولكن يسوع هز راسو وقال أبا اغفر ليهم حيت ما كيعرفوش شنو كيديروا. واحد من المجرمين اللي مصلبين مع يسوع بدا كيسب وكيستهزئ بيه وقال له ياك انت هو المسيح، ايوا نجي راسك ونجينا معاك. ولكن المجرم الاخر غوت عليه ولامو وقال له ما كتخافش من الله؟ انا وانت كنستاهلوا الموت على فعايلنا، اما هو راه ما دار حتى شي ذنب. ومن بعد شاف يسوع وقال له تفكرني من اللي تجي في مملكتك. جاوب يسوع وقال له اليوم تكون معايا في الجنة. وفي نص النهار غبرت الشمس وظلامت الدنيا، وغوت يسوع بصوت عالي وقال أبا بين يدك كنسلم روحي، ومات. في ديك اللحظة تزعزعت الأرض
وتشرق الحجاب ديال بيت الله على جوج من فوق لتحت. رجال الدين حكموا على يسوع بالموت حيث قال على راسه باللي هو ولد الله، وهما فهموا هاد العبارة بالمعنى الجسدي. واش الفهامة ديالهم صحيحة؟ يسوع عنده القدرة باش ما يخلي حتى واحد ياخد حياته منه. في رأيك علاش اختار باش يتصلب؟ كيفاش كنعرفوا باللي الموت المسيح ما جاتش صدفة وما كانش مفاجأة؟ بالنسبة للمجرم المصلب، شكون هو المسيح في نظره باش يطلب منه يدخل لمملكته؟ كيفاش غادي يكون مع يسوع في المملكة ديالو وهو ما دارش بزاف ديال الأعمال الصالحة ولا عاش حياة كترضي الله؟ شنو كتفهم من هاد الشي؟